الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخوة الإيمان، لازلنا في انتظار صلاة العيد في هذا المكان الطاهر في بيت الله العتيق. هذه التكبيرات تعلن عن فرحة عظيمة بإخلاص التوحيد لله سبحانه وتعالى، فتوحيد الله هو شعارنا، وكتاب الله هو دستورنا، وسنة محمد صلى الله عليه وسلم هي منهجنا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر له الكبرياء والعظمة، وله ملك السماوات والأرض، وهو أهل لأن يذكر ويشكر. الله أكبر، حقه أن يطاع فيما أمر، وأن يترك ما نهى عنه وزجر، وأن يرضى بما قضى وقدر. لا إله إلا الله هي كلمة التوحيد، وهي حق الله على العبيد. لا إله إلا الله هي سفينة النجاة، وهي منهج الحياة. لا إله إلا الله هي خير ما أطبقت عليه الجفون وفتحت عليه العيون، وخير ما يصبح عليه المصبحون، وخير ما يمسي عليه الممسون، وخير ما يلهج به الذاكرون. ولله الحمد، من علينا فهدانا، وأطعمنا وسقانا، وبلغنا تمام رمضان. له الحمد على ما شرعه لنا من الأعياد التي تتم فيها النعمة وتظهر فيها الفرحة. له الحمد على ما شرعه لنا من العبادات التي تقربنا إليه. له الحمد شرع لنا ما فيه مصلحتنا في الدنيا والآخرة، وشرع لنا أن نفرح بالعيد، وأن نستمتع بما فيه من الملذات المباحة بلا إسراف، وأن نهتم بما في العيد من العبادات كالتكبير وصيام 6 من شوال وصلاة العيد وصلة الرحم. أيها الإخوة، تكتمل فرحة المسلمين بعيدهم هنا في هذا المكان الطاهر،
تزيد الفرحة بأدائها في الحرم الشريف، حيث تتنزل الرحمات وتضاعف الأجور، وتعظم البركات وتضاعف الحسنات. إخوة الإيمان، ما أعذب هذه الأصوات التي تتعالى بذكر الله وتوحيده وتكبيره وتمجيده، وسرت نسماتها في جو السماء تصعد حتى تعانق عنان السماء. فلله هذه التكبيرات ما أطيبها على اللسان، وما ألذها في الآذان، وما أروعها حين تنبعث في العيد من كل مكان. أيها الإخوة، الآن تقام صلاة العيد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اليوم أيها الإخوة يوم عيد سعيد، يوم فرح شديد وملبس جديد وتهان متبادلة بين المسلمين بحلول عيد الفطر المبارك، راجين الله سبحانه وتعالى أن يعيده عليهم مرارا وتكرارا، وهم في أمن وأمان وثبات على الإيمان. هنا في بيت الله الحرام تتآلف القلوب، تتوحد الصفوف، في كل مكان يعبدون ربا واحدا، إلها واحدا لا شريك له، يعظمونه ويحمدونه على ما من عليهم من رضا ورضوان، يتبعون نبيا واحدا، يتجهون إلى قبلة واحدة، هي القبلة التي ارتضاها الله سبحانه وتعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم،
القبلة التي هنا في بيت الله الحرام، الكعبة المشرفة. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. ساحات الحرم المكي أيها الإخوة وقد اكتظت بالمسلمين الذين أتوا من كل حدب وصوب، جلسوا صفوفا يذكرون الله سبحانه وتعالى، جلسوا صفوفا حادوا المناكب بالمناكب والأعناق بالأعناق، فلا فرق هنا بين أعجمي وعربي ولا بين أبيض وأسود، فربنا واحد وديننا واحد وقبلتنا واحدة، والجميع بنو آدم وآدم من تراب. إلهنا يا ربنا، قصد القاصدون بيتك الحرام، جاءوا إليه من كل فج عميق ومن كل مكان بحولك وقوتك ومشيئتك. أنت يسرت لهم وأنت أردت لهم وأنت قدرت لهم زيارة بيتك العتيق، يدعونك هنا ويرجونك، فلا تردهم خائبين ولا تحرمهم من فضلك يا ذا الفضل العظيم، وأكرمهم بكرمك فأنت أكرم الأكرمين. اللهم اقبلنا وتقبل منا وتب علينا ووفقنا لطاعتك فيما قدم من أيام. اللهم أعنا على عبادتك وشكرك، وأكرم زوار بيتك وتقبل قاصدي حرمك. في هذا اليوم العظيم أيها الإخوة، بل في كل يوم وفي كل مناسبة، تظهر سماحة الدين وما فيه من اليسر والرحمة واللين، وتظهر براءته من الغلو والجفاء. هو دين الرحمة، ونبينا صلى الله عليه وسلم الذي أرسله الله سبحانه وتعالى للعالمين بشيرا ونذيرا، هو نبي الرحمة الذي أرسى الحقوق لأهلها وحرم الظلم والعدوان وأصل وبين حقوق الإنسان. الدين الإسلامي أيها الإخوة، والذي تظهر عظمته في هذه الصور الإيمانية، المعجزة الإلهية التي نطق بها نبينا إبراهيم عليه الصلاة والسلام عندما طلب من الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذا المكان تهوى إليه الأنفس. دين الإسلام عقيدة صحيحة صافية لا تعكرها مظاهر الشرك والإلحاد، هو دين الأخلاق العالية التي لا ينقصها انحراف ولا إسفاف، وهو معاملات راقية لا يكدرها ظلم ولا عدوان. الدين الإسلامي أيها الإخوة هو دين الرقي والذوق والتحضر في أكمل صوره وأبهى حلله. اللهم إنا في حرمك وفي بيتك العتيق، تقبل منا طاعاتنا وصلواتنا ودعاءنا، ولا تردنا
إلى أهلينا إلا وقد غنمنا بفضلك ورحمتك أجزل الثواب وأعظم الهدايا والهبات. إخوة الإيمان، إن ما في العيد من صلاة وتكبير وتزاور بين المسلمين وصدقات وزكوات كلها قربات تحقق عبودية العبد لربه. والصائم الذي انتفع من مدرسة الصوم هو ذلك المؤمن الذي تطغى عليه فرحة العيد لتنسيه وتؤكد وتؤصل فيه واجب الشكر والعرفان والاعتراف بنعم الله عليه. ترى المسلم منكسرا لربه مخبتا إليه شاكرا له على إنعامه وإفضاله وما أكرمه من إكمال الصيام والقيام، ويسأله السداد والتوفيق فيما بقي من طاعات في هذه الأيام الكريمة، أيام عيد الفطر السعيد. فالعيد أيام تظهر فيها مظاهر الفرح والسرور والشكر على توفيق الله تعالى الذي من عليهم بأداء الركن الرابع من أركان الإسلام. نرى المسلمين وقد توجهوا صبيحة هذا اليوم المبارك يتوجهون إلى الله سبحانه وتعالى يقصدون جنته، يقصدون ثوابه على ما يقدمون بين يديه من أعمال جليلة يرجون بها رحمته ويخافون بها من عذابه. صورة بيضاء، المسلمون وقد تحلقوا حول الكعبة المشرفة، كل مسلم منهم يتصل بالخالق عز وجل بلا واسطة ولا ترجمان، يسألونه من فضله العظيم ومنه وكرمه عليهم.